بصوا، لو انتوا من الناس اللي ما بتحبش تجرب اي وصفة على النت وبتخاف لو تبوظ منها، فانا زيكم. لما بشوف كده وصفة فيها حاجات مكونات غريبة وكده، بقول لا، استحالة اجربها، دي اكيد هتطلع وصفة فاشلة. فمن الوصفات الفاشلة دي انا هجرب معاكم وصفة النهاردة، ولو حلوة ونجحت معايا وطعمها جميل هقول لكم اسم الشيف. لو طلعت بقى وجع بطن او اي كلام ولا كأنكم شفتوا حاجة. تعالوا بقى نجرب وصفة النهاردة. تعالوا بقى نسمي الله ونخش المطبخ. حطيت معلقة الزيت ونزلت بالثوم بتاعي يا دوب اتحمر. بدأت انزل بكزبرة وخل ومعلقة سكر. تمام. تمام، بعد كده نزلت بالطماطم بتاعتي، سبتها تتسبك. حطيت بقى ملح وكمون وفلفل اسود. نقلي بقى البتنجان بتاعنا، نقلي البطاطس وكمان فلفل. يلا نحضر البشاميل. معلقة معلقتين زبدة وزيت، ونحط كمان البشاميل بتاعنا، يعني دقيق ولبن، وهنبدأ نقلب. يلا بقى نبدأ نحضر. طبعا انا كنت عاملة كمية صغيرة نظيرا لانها ممكن تترمي يعني. المهم، حطيت بشاميل البطاطس الصلصة زي ما شفتوا كده. حطيت البشاميل، وهي كانت بصراحة حطت جبنة موتزاريلا. مرضتش احطها، ما عنديش بصراحة. حطيت جبنة رومي، والصراحة طعمها يعني هي شكلها وريحتها بجد كانوا تحفة. بس طعمها مش ذوقي في الأكل، يعني ممكن تعجب حد تاني.